مرحبا. الفيديو هذا اسمه argument d'un nombre complexe non nul. ويلا نبداو بune définition. Soit un nombre complexe non nul z de forme algébrique a plus ib et soit m le point d'un fixe z. معناتها le point m la fixe نتاعها هي a plus ib. On appelle l'argument de z et on note arg de z toute mesure de l'angle UOM. بالطبيعة المسure de l'angle هذايا لازم يكون en radian. اليو شكون؟ نحنا عندنا الروبير نتاعنا روبير اورتونورمي اللي هو او يو في. اليو هو الفيكتور يونيتير نتاع الروبير نتاعنا، والام والاو هو لوريجين دو بلان، والام ان بوين قلنا نحنا موجود ان بوين من البلان معناها كيلكونك. قلنا لا فيكس نتاعها هي ا بلس اي بي، كل مره تبدل ا و بي تبدل البوين كل مره في بلاصه. دونك شكون من الاخر هي لارغيومون دو زد هو الميزور دو لونغل يو او ام. يلا نتعداو نصوروا ان سيركل باش نزيدو نفهموا شويه الحكايه هذايا. قلنا البوان ام لا فيكس نتاعها ا بلس اي بي، مشينا صورنا ا على لاكس دي ريال والبي على لاكس دي زيماجينير، دونك الام باش تكون لو بوان هذايا. وصورنا زاده سيركل دو سونتر او ودو ريون او ام والا كي باس باغ ام. بي شكون هي الديستانس او ام هذايا؟ كيف ما شفنا في الفيديو اللي فات ديستانس او ام هي بيدا الموديول دو زد، دونك الموديول نتاع لا فيكس نتاع البوان ام اللي نحنا سميناها قلنا هاي لهنا قلنا زد. واللونغل اللي انتر لو فيكتور يو والفيكتور او ام هو لونغل تيتا، وشكون تيتا هذايا هو لارغيومون دو زد. التيتا هذا تحب تسميه تيتا تحب تسميه اكس، اما الاغلب نسميوه نحنا تيتا في الكور وفي لي زيكزارسيس نسميوه تيتا. باهي جوست رومارك بركا قلنا احنا لونغل ما بين الفيكتور يو والفيكتور او ام هو تيتا، وكيما شفنا عملوه في درس لونغل اورينتي ولا في تريغونوميتري انه البوان ام هذايا لونغل نتاعها تيتا، اما ما نقولوش كان تيتا برك، تنجم تكون لهنا تيتا، تنجم كي نزيدها دوره لهنا نعمل دوره كامله يولي لونغل يتبدل هو بيدو تيتا بلس دو بي، والا نعمل دوره في سونس انديريكت دونك تولي تيتا موان دو بي. يعني البوان ام هذايا لونغل نتاعها ولا لارغيومون نتاعها مش كان تيتا، تنجم تكون تيتا والا الدور اللي باش تعملهم، تنجم تزيد دوره، تنجم تزيد زوز دور والا حتى 100 دوره لقدام ولا بالعكس. وهذا في درس عملناه هكا. ولا ناخذ مثال نحنا الام هو بي سور 4، قولوا نحنا مش تيتا ناخذوه بي سور 4 هكا. دونك البوان ام هذا لارغيومون نتاعها بي سور 4، والا تراه بي سور 4 كي نزيدوها 2 بي تولي 9 بي سور 4، نجم نقول لارغيومون نتاعها 9 بي سور 4. باهي نعاود نرجع بي سور 4 كي ناخذ دوره هكا في سونس انديريكت تولي بي سور 4 موان 2 بي تولي موان 7 بي سور 4. يعني البوان هذايا لارغيومون نتاعها مش اونغل بركه، معناتها انفينيتي دونغل، جوست انت لازمك تمشي يا دور هكايا لقدام معناتها دوره في سونس دور في سونس ديريكت ولا في سونس انديريكت، ما يوفيوش لي زونغل. دونك احنا باش نمشيو باش نسميو لي زونغل كل عندنا اكريتور معينه ناخذوا بهم لي كا تاع الدنيا الكل. يعني دونك نقولوا لهنا انه l'argument de z congru à l'angle اللي entre le vecteur u vecteur om modulo 2 pi. دونك باش ناخذوا لي كالكول مش تيتا بركه معناتها التيتا والدور نتاعها الكل كيما نقولوا هكايا، نوليو نكتبوها كونغرو على الفيكتور هذا معناتها اللونغل هذاك موديلو 2 بي. كي نكتب كونغرو موديلو 2 بي معناتها خذيت لي كالكول ان. وشكون لونغل ما بين u و om؟ قلنا هو بيدو تيتا، دونك تولي l'argument de z congru à تيتا موديلو 2 بي. وهذا الكل شفناه في التخوازيام اني. باهي فما دوزيام اكريتور نكتبوها، يا اما نكتبو ارغيومون دو زد كونغرو ا تيتا مودولو 2 بي، او بيان لارغيومون دو زد ايغال ا تيتا بلس 2 كابي. دونك هاكا هذيك هي تيتا لونغل نتاعنا، و 2 كابي معناتها كل افيك كابارتونون زد كل ما كانت تتبدل كل ما لونغل معناتها باش نزيدو دوره، مثلا كان كا ايغال 1 دونك تيتا باش نزيدها دوره لقدام، كا ايغال 2 باش نولي دورتين، كاك ايغال موان 1 معناتها تيتا هي بيدا باش نعمل دور التالي هكا. دونك لي كالكول هي بيدا تيتا بلس 2 كابي. يعني نكتب هكا ولا نكتب هكا كيف كيف ماتيماتيكمون صحيحه. اما نحن جماعه هذوما ليكريتور هذه الثانيه ديما يكتبوها جماعه التكنيك بالاخص، وليكريتور الاولانيه يكتبوها جماعه الباك مات وجماعه الباك سيونس. به نتعداو تو نعملو دي بروبريتي، ناخذو دو نومبر كومبلكس زد و زد بريم، ونحب من الاول نحسب لارغيومون تاع زد فوا زد بريم. لارغيومون دو زد فوا زد بريم كونغرو ا لارغيومون دو زد بلس لارغيومون دو زد بريم مودولو 2 بي. دونك انا كي تبدا عندي زد فوا زد بريم نحب نحسب لارغيومون تاعهم، اما انا عندي لارغيومون تاع زد ولارغيومون تاع زد بريم، نستعمل البروبريتي هذايا اسهل لي في كل شيء، معناتها من غير ما نقعد نحسب هذه في هذه نعملها سو فورم الجبريك وبعد طلع لارغيومون. بالبروبريتي هذايا كي يبدا عندي زوز هاكا نحسبها ديريكتومون. دونك كيما لاحظوا الفوا لهنا تولي بلس داكور. دوا نتعداو تو لارغيومون تاع زد سور زد بريم كونغرو ا كوا لارغيومون تاع الفوقانيه موان لارغيومون تاع لوطانيه. كيما نشوفوا لارغيومون دو زد موان لارغيومون دو زد بريم مودولو 2 بي. نتعداو تخوازيامون
l'argument تاع 1 sur z والargument تاع 1 sur z هي كا بارتيكولير من هذايا اللي لاحظوا زد هاك تبدلت 1 وزد بريم هي ولات زد. شنو تولي اذا كنت نطبق الفورمول اللي هنا ولا البروبريتي اللي هنا هي بدا l'argument de 1 moins l'argument de z. قعدت لي كاين l'argument de z علاش خاطر l'argument de 1 égale à 0. كيفاش نعرف الحكايه هذه يا اخي؟ شنو عندي نومبر كومبلكس هو 1 هذا نومبر كومبلكس وين يتحط النومبر كومبلكس في الروبير؟ ها هو لهنا هذا هو نقولوا لهنا هو ال1. قداش l'argument نتاعو تيتا؟ نحن باش نخرجوا من هنا ديما من تيتا من هنا من الزيرو دونك وانا على الاكس دي غيال لهنا على اليمين هكا دونك شي باش تجيني l'argument نتاعو باش يكون زيرو مش باش نتحرك للفوق للوطين دونك l'argument نتاعي زيرو. يعني هذاك علاش ولي هذايا زيرو موا l'argument دو زد دونك تقعد كاين موا l'argument دو زد مودولو دو بي. يعني نتعداو البروبريتي اللي من بعدها ناخذ l'argument نتاع زد على بويسونس ان في بلاصه ما نقعد نحسب في زد على بويسونس ان بعد نطلع l'argument جوست نستعمل البروبريتي هذايا اللي هي شنو نهبط الان لوطا معناتها البويسونس تهبط لوطا تولي ان كونغرو ا ان فالارغيومون دو زد مودولو دو بي. هذايا بور توت ان ابارتونون ا زد يعني الان تكون بوزيتيف ولا نيجاتيف. بين نتعداو نشوفوا دي بروبريتي اخرين اما قبل ما نشوفهم نحط لكم التصويره هذه باش تفهموني مليح. بي كيما نشوفوا لهنا هاو خذينا البوان ام لهنا دون لو بلان لا فيكس نتاعها زد l'argument نتاعها هاو كتيتا داكوردو. ترى خلينا ناخذوا زد باغ. احنا تتفكروا وقتها شفنا في فيديو قديم قلنا كي ناخذوا بوان ام دا فيكس زد وناخذوا بوان ام بريم لا فيكس نتاعها زد باغ دونك الام والام بريم باش يبداو كيفاش سيميتريك بارابور ا او يو دونك ام بريم باش تكون لهنا. ترى خلينا نشوف l'argument تاع ام بريم التيتا هكايا وهذه قداش l'argument نتاعها هي موان تيتا عملنا نفس لونغل اما جوست في السونس انفيرس وكها. دونك l'argument نتاع ام بريم ولا نتاع زد باغ هي شناهي؟ هي بيدها موان l'argument دو زد. هاو كيما نشوفوا لهنا l'argument تاع زد باغ كونغرو ا موان l'argument دو زد مودولو دو بي. يعني بالفهم ديجا تنجم تحفظ هالبروبريتي هذايا من غير ما تكون حافظ جوست فهمها هكا. بي توا نرجعوا للبوان هذايا ام لا فيكس نتاعها زد قداش قلنا l'argument نتاع زد هي بيدها تيتا. توا ناخذوا البوان ام سكوند لا فيكس نتاعها موان زد. ترى كي ناخذوا مثال نحن الام هي 1 بلس اي مثال راهو 1 بلس اي دونك موان زد شي باش تكون البوان ام معناتها لا فيكس نتاعها 1 بلس اي الموان زد دونك شي باش تكون موان زا موان زي هاي موان زا لهنا موان زي لهنا دونك قداش لونغل نتاعها ولا l'argument نتاعها هي من هنا ديما نبداو من هنا نحن من هنا حتى لهنا قداش l'argument نتاعها هي بيدها تيتا وزدناها شطر دورة دونك كي تيغال تيتا بلس بي. دونك نخرجوا بالبروبريتي هذايا انه l'argument de moins z كونغرو ا بي بلس l'argument de z مودولو دو بي. وعندنا ديمونستراسيون اخرى ابار نحن بالتصويره كي عندنا ديمونستراسيون اخرى كيفاش l'argument de moins z مش عباره كانها moins 1 فوا z نطبق الفورمول تاع z فوا z بريم دونك تولي l'argument de moins 1 بلس l'argument de z هكا l'argument de z موجوده والargument moins 1 تعطيني بي. كيفاش عرفتها بي moins 1 والموجوده moins 1 هاي لهنا هذا موان البوان موان قداش l'argument نتاعها ونخرج من هنا هيك شطر دوره دونك قداش بي l'argument نتاعها دونك l'argument تاع موان هو بي وزدنا l'argument دو زد وكها. باهي يلا نتعداو الحاجه اللي من بعدها تو باش نشوفوا وقت اللي نضربوا لا فيكس نتاعي في ان غير ستريكتومون بوزيتيف ولا ستريكتومون نيجاتيف ونشوفوا l'argument نتاعهم. يلا كي ناخذوا تو البوان ام هذايا لا فيكس نتاعها زد ناخذوها مثال 1 بلس اي وباش نضربوه في ان ريال بوزيتيف ناخذوه مثلا ستريكتومون بوزيتيف ناخذوه مثلا اللي هو 2 دونك 1 بلس اي باش تولي 2 بلس 2 زي هاي 2 لهنا بلس 2 زي لهنا دونك لو بوان امبريمي باش تكون في الدومي دروات او ام معناتها في الدومي دروات هذايا قداش لونغل نتاعها هو بيدو لونغل نتاع زد دونك هو بيدو l'argument دو زد دونك l'argument نتاع k فوا z هي بيدا كونغرو à l'argument de z مودولو دو بي وقت اللي k تكون ستريكتومون بوزيتيف كيف ما قلنا علاش على خاطر هي باش تكون في الدومي دروات هذايا دونك باش يكون عندهم نفس لونغل داكوردو. يلا نتعداو اللي بعدك تبدا ك نيجاتيف قلنا ناخذوا نفس المثال ناخذوا 1 بلس اي لهنا وناخذوا ك ايغال موان 2 مثال دونك باش تولي موان 2 زي ويني موان 2 هيا موان 2 زي هاي لوط دونك البوان ملي كانت من هنا معناتها البوان الاولانيه لهنا الام بريم باش تكون لهنا ماشي راه هذه قداش l'argument نتاعها هي بيدا تيتا وزدناها بي دونك l'argument نتاع ك فوا زد كونغرو ا بي بلس l'argument دو زد وقت ايش هذايا وقت اللي ك ستريكتومون نيجاتيف. وهاو كنشوفوا توا هذا l'argument نتاع موان زد هو بيدو ان كا بارتيكولير من هذايا الكا خذيناها في الحاله هذايا هي موان 1 دونك هكا نفس الشيء تولي بي بلس l'argument دو زد. ان شاء الله يكون كل شيء واضح. نتعداو توا ناخذوا ان اكزامبل نستعملوا فيه لي بروبريتي هذوما ناخذوا دو بوان ا بي دا فيكس ريسبكتيف دونك الا لا فيكس نتاعها 1 بلس اي والبي هي لا فيكس نتاعها زد بريم اللي هي موان 1 موان زي قداش l'argument نتاع زد ال1 بلس اي l'argument نتاعها بي سور 4 والموان 1 موان زي l'argument نتاعها 5 بي سور 4 هاو باش نصوروها لهنا
هاي 1 بلس اي لهنا لارغومون تاعها هكا بالغوز هو بي سور 4 والارغومون تاع موان 1 موان زي ويني موان 1 هاي موان زي كي نحسب من هنا حاد لهنا تلقاها 5 بي سور 4 دونك هذوما دي دوني. يلا كي نحب نحسب لارغومون تاعهم تاع زد فوا زد بريم كي نستعمل البروبريتي نتاع بكري اللي شفناها هي بيدا كونغرو ا لارغومون دو زد بلس لارغومون دو زد بريم واضحه مودولو دو بي بالطبيعه. لارغومون دو زد قلنا بي سور 4 لارغومون تاع زد بريم 5 بي سور 4 نحسبهم مع بعض واش تعطيني 6 بي سور 4 ونعمل سامبليفيكاسيون تولي لي 3 بي سور 2 موdulo 2 بي. نتعداو توا دوزيامون ناخذ لارغومون تاع زد سور زد بريم نستعمل البروبريتي تعطيني كونغرو ا لارغومون دو زد موان لارغومون دو زد بريم موdulo 2 بي. لارغومون دو زد قلنا بي سور 4 لارغومون دو زد بريم قلنا 5 بي سور 4 دونك تولي بي سور 4 موان 5 بي سور 4 يلا نحسبو واش تعطيني موان 4 بي سور 4 وكي نعمل سامبليفيكاسيون بالكات تعطيني موان بي دونك كونغرو ا موان بي موdulo 2 بي. تنجم تخليها هكايا صحيحه راه اما زاد كي نحب نخليها هذايا بلاش موان ولا حاجه باش نعمل موانه في الكونغرو لهنا قلنا ينزيدوا دور قد ما نحبوا نحنا ترى كي نزيدوها دوره تو كي نزيدوها 2 بي يعني شي تولي كونغرو ا بي موdulo 2 بي تحط هذه ولا تحط هذايا زوز صحاح. يلا نتعداو تروازيامون ناخذ لارغومون تاع زد كاري وحسب البروبريتي قلنا البويسونس تهبط له هكا ولا دونك تولي 2 فوا لارغومون دو زد موdulo 2 بي ولارغومون دو زد قلنا بي سور 4 دونك تولي 2 بي سور 4 كي نعمل سامبليفيكاسيون تعطيني بي سور 2 موdulo 2 بي. نتعداو توا ليكزامبل الاخراني ناخذ لارغومون دو زد بار وحنا حسب البروبريتي قلنا لارغومون دو زد بار هي بدا موان لارغومون دو زد موdulo 2 بي ومادام لارغومون دو زد ايغال بي سور 4 دونك لارغومون تاع زد بار تكون موان بي سور 4 موdulo 2 بي. باهي خلينا نحاولوا توا نعملوا فيريفيكاسيون خدمتنا اللي في التروازيامون وكاتريامون ناخذ زد كاري هي زد هي 1 بلس اي دونك 1 بلس اي وكاري تعطينا 2 زي قلنا هذه لازم نكونوا عارفينها. كيفاش تتصور 2 زي هذه في الغوبير دونك 2 زي 1 بوين معناتها ناخذوا 1 بوين لا فيكس نتاعها 2 زي الكوردوني نتاعها باش تكون 0 2 هكا ولا دونك باش تبدا هكا في لاكس ديزوردوني باش تبدا 2 الفوق قداش لونغل ما بين الاو والبوين هذيك هي بي سور 2 واضحه دونك هاكا صحيحه الخدمه نتاعنا. ولهنا كي ناخذوا توا زاد قلنا 1 بلس اي وباش ناخذوا الكونجوغي نتاعها الكونجوغي نتاع 1 بلس اي هي بدا 1 موان زي كي ناخذوا البيريود باش تكون 1 موان زي 1 لهنا موان 1 لوطا دونك اللونغل نتاعي يمشي كي نحسبوش تعطيني موان بي سور 4 دونك خدمتنا هاكا صحيحه. نتعداو توا ليكزرسيس باش تخدموه وحدكم في الدار. ليكزرسيس هذايا هو ابليكاسيون على اللي كنا نشوفوا فيه في الفيديو. بالنسبه للكوريكسيون تلقاوها في الكونت انستغرام هذا باش يخرج قدامكم. اللين تاع الكونت انستغرام هذا تلقاوه في الديسكريبسيون تحت الفيديو وما تنساش باش تبارطاج الفيديو هذا مع اصحابكم ويلا ملتقانا الفيديو الجاي.